السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. ولوحة كبيرة بالحجم الكبير، لوحة مش صغيرة. وحابب أقول لكم يعني على معلومة مهمة في رسم اللوحات الكبيرة ديت. بتساعدك المعلومة دي بتساعدك على دمج الألوان كما ينبغي. إيه المعلومة دي؟ إن أنا بحضر الالوان اللي انا هستعملها، الوان المنظر اللي هستعملها بحضرها في زجاجات زي ما احنا شايفين هكذا، وبحطها في العلب دي بحيث اخد بالفرشه ولون على طول، ما ضيعش وقت في تدريب اللون او ان انا اجيب نفس الدرجه تاني. الدرجه معايا متوفره بدمج بيها اول باول، وده اللي هنشوفه مع بعض في رسم اللوحه الكبيره دي ودمج الوان السماء اللي بتتطلب انها تكون معموله بانسيابيه عاليه جدا. الالوان اهي الاساسيه اللي احنا هنستعملها. اللون الكشميري ده مهم جدا اهو موجود معانا، واللون السماوي لازم يكون معانا برضو. على فكرة دي مية طبعا. اللون السماوي كمان بنستعمله كتير، فانا مدرب منه كتير. ابيض وازرق وعليه شعرة احمر. اللون السماوي. وعلى ما الأخ ده يحضر ألوانه، حابب أقول لكم إن رسم السماء السماء والسحب من أصعب العناصر في رسم المناظر الطبيعية. ولكن لما بنشوف خطواتها وبنعرف بعض التقنيات المهمة وإزاي بنبدأ خلط الألوان ودمج الألوان واختيار الألوان، ده بيسهل علينا كتير. تابعوا معايا شوفوا بدأنا بإيه. تركنا مكان بؤرة الإضاءة أبيض، وبدأنا بالأصفر بدأنا بالأبيض وبعد كده الأصفر وبعد كده اللون الكشميري، وبنخلط الألوان. الإضاءة القوية جدا أبيض، وبعد كده الأصفر، كلها ألوان الحرارة. لو تفتكروا الألوان الحرارية والألوان الباردة. ألوان الحرارة اللي هي برتقاليات والأصفرات والبنيات والموف اللي هو البنفسجي. دي كلها ألوان حرارية، ألوان الحرارة. والألوان الباردة اللي هي ناحية الأزرق والسماوي والرصاصي وهكذا. تابعوا معايا لحظة بلحظة وإزاي بنحط درجات الألوان مع بعضها. وطبعا مسألة إن الألوان تكون متحضرة معاك كده زي ما انتوا شايفين. الألوان متحضرة، حطيتها في أماكنها، باخد منها وأحط على طول. ده بيساعدك إنك تدمج الألوان بسرعة، وخاصة لما تكون شغال بألوان البلاستيك. بدأنا من البؤرة البيضة اللي هي الإضاءة العالية خالص، اللون الأبيض، وطالعين واحدة واحدة. كل ما بنبعد عن الإضاءة كل ما الألوان بتبرد شيئا فشيئا. يعني أعلى إضاءة كان اللون الأبيض، وبعد كده الإضاءة قلت شوية، اللون الأصفر قلت أكتر، اللون البرتقالي أو الكشميري، وبعد كده تقل أكتر يكون اللون الموف. لسه هنضع اللون الموف في الأطراف يمين وشمال، وكل ما اتجهنا ناحية الإضاءة هيتحول اللون الموف للبرتقالي شيئا فشيئا. شفت اللون الموف اهو. نشفنا الفرشة وهنبدأ باللون الموف من اليمين ومن الشمال هكذا. السماء بتكون من تحت مدخنة باللون الموف الرصاصي هكذا زي ما احنا شايفين، مع هذه الألوان اللي هو البرتقالي والأصفر. وكل ما اتجهنا ناحية الشمس تلاحظ ان انا بدأت احط برتقالي هكذا ناحية الإضاءة، لحد ما هوصل تحت الشمس وقريب جدا من الشمس هيتحول اللون للون الأصفر.
حتى وأنا برسم عناصر الطبيعة الجبل البعيد مثلا، كل ما اتجهت ناحية الإضاءة كل ما يعني تأثرت الألوان بالحرارة، يعني بتاخد اللون البرتقالي، وده اللي هنشوفه مع بعض. تابع معايا ولاحظ. بنزود الأبيض جدا في بؤرة الإضاءة، والأبيض ده بيتوزع كل مرة بحط فيها الأبيض وأزود الإضاءة في الوسط، بوزع يمين وشمال. الإضاءة مأثرة طبعا على الأجزاء القريبة منها. تأمل الجبل اللي أنا بعمله حاليا، تلاحظ أمر مهم جدا. زي ما قلنا في البداية، بنضع اللون الموف، طبعا ألوان حرارية كلها الموف، وكل ما اتجهنا ناحية الشمس يتحول اللون الموف إلى البرتقالي. تابع ولاحظ. هكذا. وهقترب بالكاميرا جدا كي تلاحظ كيفية دمج اللونين في بعضهم. والآن هنبدأ نبعد عن الحرارة باللون السماوي وبفرشة كبيرة مناسبة لحجم اللوحة، وده أمر مهم جدا كي تنتهي سريعا من ملو المساحات وحشو المساحات، وتتمكن من دمج الألوان بشكل أسرع. لأن لو فرشة صغيرة الأمر هيستغرق مجهود كبير، ومش هنعرف ندمج الألوان بشكل يعني انسيابي وبالشكل المطلوب. وتحضير الألوان طبعا زي ما احنا شايفين كده مسبقا بيساعدك أيضا بسرعة. اللون متحضر وجاهز، وبتدمج الألوان بسرعة. وحتى لو جف اللون شوية ممكن تحط اللون تاني، اللي هو الفاصل بين اللونين، تحط اللون تاني من جديد وتبدأ تدمجه وهو طري. يعني الأصفر نفسه لو هو جف ممكن أجيب من الأصفر تاني وأضع بين اللونين وأبدأ أدمجهم كي يكون عملية الدمج سهل. وزي ما احنا شايفين مهم جدا يعني، أو بتريحك جدا هذه التقنية، إن أنت بتدمج الألوان بحتة سفنجة بشكل دائري كده، وفواصل الألوان بتدمجها زي ما احنا شفنا كده بالسفنجة. وهندمج بالسفنجة تاني بين اللونين، السماوي الفاتح والسماوي الغامق اللي أنا بحطه دلوقتي. الفاصل بين اللونين هدمجهم بقطعة السفنج دي أو قطعة قماش بحركة دائرية كده، بتدمج الألوان في بعضها بشكل رائع، وبيكون تمهيد للسحاب. طبعا ده لون برضو الكحل الغامق. درجات السماء 3 درجات بالنسبة للسماوي. الكحل الغامق ده هيكون فوق كده، وهندمج كل الألوان في بعضها. لسه طبعا الألوان طرية، حطينا شوية من الموف
وبدأنا ندي اللون الأغمج على الإطلاق في السماء من فوق. كلما ابتعدنا عن مصدر الضوء كلما يعني كانت الألوان باردة وذهبت ناحية الأزرق. طبعا شفت الفواصل بين الألوان وبعضها. حتى لو الألوان جفت بالنسبة للي تحت ده بزوده تاني لأن الألوان جاهزة معايا، وممكن أزود اللون السماوي نفسه تاني. أهو اللون السماوي متحضر موجود، فبنضع لحمات بين اللون واللون، التحام اللون باللون بنجدده مرة أخرى. الألوان كما قلنا جاهزة، وبعد كده بنبدأ ندمج يا إما بالفرشة عادي أو بقطعة سفنج زي ما احنا شايفين كده بحركة دائرية، أو بقطعة قماش بحركة دائرية بتدمج معاك المساحات الكبيرة بشكل سهل وسريع. وطبعا الأماكن دي هيكون فيها سحب كلها، فيعني الدمج معانا كأنها خلفية للسحب أيضا. السماء كلها ملبدة بالغيوم، وفيها الغيوم نفسها فيها أجزاء تكون في الظل بألوان باردة، وأجزاء تكون يعني مواجهة للإضاءة، فهيكون فيها ألوان فيها الحرارة اللي هي بتبدأ من الموف وإحنا رايحين درجة درجة ناحية البرتقالي، يعني بالموف وبعد كده الكشميري وبعد كده البرتقالي وبعد كده الأصفر وبعد كده الأبيض. تابع معايا ولاحظ. بنفتح مكان الإضاءة أكتر، بنزود الأبيض، يعني الألوان جفت شوية تقبل الأبيض اللون الفاتح، وبنطلع باللون الفاتح واللون الأصفر، يعني بيأثر على اللون السماوي اللي فوق ده برضو هكذا، بياخد من الإضاءة يعني واللون الأصفر هكذا تمهيدا للسحب الأساسية. نبدأ نعمل السحاب باللون الموف غامق جدا في الناحية اللي فوق دي، وكل ما هننزل لتحت كل ما اللون الموف ده يفتح شوية اليم الكشميري، وهنزود الإضاءة في بعض الأجزاء وكتل السحاب. تابع معايا ولاحظ. ونلاحظ وضع الإضاءة، إن بنضع الإضاءة شيئا فشيئا بشكل بسيط الأول، ما بننزلش بالإضاءة بشكل كبير مرة واحدة. وكل ما اتجهنا ناحية الإضاءة ليم تحت هنلاحظ إن الألوان بنخليها أفتح نسبيا، بنزودها باللون الأبيض ولكن بدرجة خفيفة جدا، شيئا فشيئا، ما ننزلش بالإضاءة بشكل كبير مرة واحدة. هكذا.
بنزود الإضاءة على مقدمة كل كتلة من السحاب، ولكن في الجزء اللي في الوسط ناحية اليمين، اللي هو القريب من الإضاءة والمعرض لأشعة الشمس. وأيضا بنزود الإضاءة واحدة واحدة، لسه هنزود الإضاءة عن كده كمان، ولكن إيه، بنزودها خطوة بخطوة كي تعطينا التدريج اللوني الرائع من الإضاءة للظل. ونلاحظ أمر مهم أيضا، أن كتل السحاب نفسها كلما ابتعدنا كلما يعني قلت مساحة كتلة السحاب، أجزاء صغيرة بشكل أصغر. وكل ما اقتربنا بالسحابة كل ما كانت القطع كبيرة. يعني احنا شغالين في أبعد حتة في السحابة الآن، القطع صغيرة جدا بالنسبة لقطع السحاب القريبة.
ودي بعض السحب البعيدة جدا. وتلاحظ إن أنا كل ما اقتربت لمصدر الإضاءة تحول لون السحابة للون البرتقالي، ومن البرتقالي للأصفر. وفي الجزئية دي سحابة طايرة لوحدها كده، خدت اللون الظل باللون الموف الرصاصي، والآن بنعطي اللون الكشميري، الإضاءة باللون الكشميري. آه، آه، وده بيكون لون السحاب في الوقت ده، السحاب اللي هو بعض قطع السحاب المتباينة لوحدها البعيدة شوية بتاخد اللون الظل الرصاصي مع اللون الكشميري اللي احنا شايفينه ده. وكل ما اقتربنا من الشمس كانت الإضاءة باللون الأصفر، وعندما نقترب أكثر وأكثر بتتحول الأطراف، بتاخد الإضاءة الأعلى باللون الأبيض، الأطراف اللي وقع عليها أشعة الشمس مباشرة بتاخد اللون الأبيض اللي هو أعلى إضاءة على الإطلاق. وبنضيء بؤرة الشمس أو البؤرة الضوئية، والإضاءة بتتناثر يمين وشمال والفوق طبعا. كل الأجزاء القريبة من الإضاءة بتاخد إضاءة أعلى.
التدريج اللوني من الإضاءة اللي فيها الحرارة، وكلما ابتعدنا عن مصدر الإضاءة كان اللون البارد أعطاك وكأن فعلا اللوحة مضيئة بشكل واقعي وحقيقي. وفي النهاية يا رب نكون استمتعنا واستفدنا في هذه الرحلة. دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.